السلام عليكم، اهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لكم طريقة عمل فستان بمناسبة السنة الجديدة. انا هوضح لكم الفستان ده ازاي ننفذه بالتفصيل، بس ما تنسوش تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وكمان ما تنسوش تنتسبوا معانا في القناة، وشكرا لكل اللي انتسبوا معانا. ودلوقتي هبدأ اشرح لكم طريقة عمل الفستان. بالنسبة للأدوات اللي هستخدمها، بستخدم خيط صوف، وعلى الأطراف هعمل خيط ده اسمه خيط رمش العين أو خيط الشعر. وممكن تستخدمي كمان خيط فرو، في خيط اسمه خيط فرو. تمام. وهستخدم مقص وعلامات غرز وإبرة تنظيف وإبرة مقاس 4 مليمتر. هي دي الأدوات اللي هستخدمها. تمام. علشان انفذ الفستان ده بحتاج ان انا اشتغل الكولة المربعة. طبعا انتي بتستخدميها او بتعمليها على حسب المقاس اللي انتي هتشتغليه. تمام. طيب انا في الكولة المربعة مش هرتفع بأسطر كتير، لاني هعمله زي نظام يبقى الكولة كده مش كبيرة وتبقى كأنها قط، بس هنا الجزء بتاع قط، بس هنا هنعمل له كم في الاخر. تمام. هنجيب علامات الغرز بعد ما بترتفعي بحوالي 5 اسطر بالظبط، 5 اسطر. تمام. هتجيبي علامة الغرز وهتحطي الكولة العلامة. تمام. في الكورنر، وكمان هتشبكيها في الكورنر المقابل ليها. تمام. طيب بالنسبة للكولة المربعة دي انا شرحتها بالتفصيل، هسيب لكم لينك الشرح بتاعها في الوصف اسفل الفيديو. اوكي. وهنا كمان هنحط العلامة في الكولة في الغرزة دي والغرزة المقابلة بالشكل ده. تمام اهو. طيب هنبدأ دلوقتي هنبدأ نعمل ايه؟ هنبدأ ان احنا ندمج الاتنين علشان نكون حردة الإبط، وفي نفس الوقت نعمل فتحة الأكمام. تمام. بدخل كده في الفراغ بعمل غرزة نص عمود، لاني انا بشتغل الفستان ده بغرزة نص عمود، وهعمل 2 سلسلة او 4 سلاسل على حسب الجزء ده انت محتاجاه قد ايه. تمام. وهبدأ اعمل في الفراغ المقابل ليه غرزة نص عمود على طول. تمام. يبقى عملنا غرزة نص عمود، 2 سلسلة، دخلت في الفراغ عملت نص عمود. بعدها هشتغل فوق كل غرزة نص عمود غرزة نص عمود. ادي غرزة ناخد بالنا ليها، بنشتغل نص عمود، اشتغل فوق كل غرزة غرزة نص عمود لحد ما بوصل للفراغ التاني. طيب انا كده وصلت للفراغ، هدخل في الفراغ وهعمل غرزة نص عمود، 2 سلسلة، وفي الفراغ اللي بعده نص عمود على طول. تمام. وبعدها هشتغل فوق كل غرزة نص عمود غرزة نص عمود لحد ما بوصل لنهاية السطر. اهو وصلت كده خلاص لاخر السطر. هعمل هنا غرزة نص عمود. تمام. وهدخل في الغرزة دي وهقفل بغرزة منزلقة. تمام بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده هرتفع ب2 سلسلة، هبدأ اشتغل. طيب انا ليه قفلت السطر بتاعي؟ لاني بعد كده الفستان هنبدأ نشتغل في جزء مقفول، يعني حلقة مقفولة. تمام. هبدأ اشتغل فوق كل غرزة نص عمود غرزة نص عمود.
طيب انا هنا وصلت للجزء بتاع الحردة اللي هو الاتنين سلسلة اللي اشتغلتهم. هشتغل فوق كل غرزة، فوق كل غرزة غرزة كده بالشكل ده. تمام. وبعد كده هشتغل لحد ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. تمام. فوق كل غرزة نص عمود غرزة نص عمود، وكمان هرتفع حوالي 6 اسطر او لحد ما بتوصلي للجزء بتاع الوسط على حسب ما انتي شغالة. هرتفع كده بالاسطر لحد ما بوصل تقريبا كده الجزء يعني الجزء بتاع الوسط كده. تمام. وبعد كده هنرجع اوضح لك هكمل باقي الفستان ازاي. طيب انا كده ارتفعت بالاسطر لحد ما وصلت للطول اللي انا محتاجاه، وقبل ما اوصل للطول بسطرين عملت 2 سطرين بالظبط باللون الابيض. الخطوه اللي بعد كده هنعمل جزء السكيرت او الجيبه اللي بتبقى في الفستان من تحت. هنعمله ازاي؟ انا غيرت اللون طبعا وهشتغل باللون الاحمر دلوقتي. هعمل ايه بقى؟ ارتفعت ب2 سلسلة، هدخل في نفس الغرزة اللي ارتفعت فيها وهعمل غرزة نص عمود وبعتبرها اول غرزة ديت. تمام. بعد كده الغرزة اللي بعدها هعملها غرزة واحدة بس. تمام. يبقى عملنا ادي غرزة 2 مفرد، والتالتة تزايد اللي هو غرزتين في نفس الغرزة. 1 2. هشتغل بنفس الطريقة 2 مفرد والتالتة تزايد. وصلت كده لنهاية السطر. هدخل في السلسلة رقم 2 وهقفل بغرزة منزلقة. اوكي. هرتفع ب2 سلسلة، هبدأ اشتغل كمان تزايد في السطر ده. هشتغل 3 غرز مفرد، ادي 1 2 3، والغرزة رقم 4 هعمل فيها 4 غرزة نص عمود. 3 4. اوكي بالشكل ده. تمام. هستمر كده بنفس الطريقة 3 مفرد والرابعة تزايد. التزايد بتاعنا هيبقى 4 غرزة نص عمود. وصلت كده لنهاية السطر. حابة اوضح لك الشكل بتاع الفستان بتاعنا اهو بدأ يتشكل اللي هو شكل الكالوش. الخطوات اللي بعد كده هبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة لحد ما بتوصلي لطول الفستان اللي انت محتاجاه. خلاص مش محتاجة ان انا اوضح لك اكتر من كده. هتعملي ايه؟ هترتفعي ب2 سلسلة. اوكي. بعد ما قفلت انا هنا السطر بمنزلقة هرتفع ب2 سلسلة، ابدأ ادخل في الغرزة واعمل غرزة نص عمود، وهكذا فوق كل غرزة غرزة لحد ما بوصل لنهاية السطر، وبرتفع بالاسطر كده بنفس الطريقة لحد ما بوصل لطول الفستان اللي محتاجاه. هكمل وهنرجع مع بعض نعمل الاكمام بتاعة الفستان. طيب انا كده ارتفعت بالاسطر لحد ما وصلت لطول الفستان، وخطوة اللي بعد كده عملت فوق كل غرزة نص عمود غرزة نص عمود عادي جدا، سطرين من خيط رمش العين. هوضح لكم ازاي يتعمل لما نيجي نعمل الكم. وعملت كم.
تمام. ادي شكل الكم. هنعمل مع بعض طبعا الكم التاني، وهنا على الاطراف كلها مشيت غرزة نص عمود، وهنا في الجزء اللي ورا دوت برضو عملت غرزة نص عمود فوق كل غرزة. شكل الفستان تحفة تحفة قمر. انا عن نفسي نفسي اعمله واحد كده. من كتر جماله وحلاوته، يعني شكله يشد كده ان انت تلبسيه. تمام. الخطوة اللي بعد كده هنبدأ نعمل الكم بتاعنا. هنا بقى هنركب فيونكة، بس هوضحها لك لما نخلص. بنبدأ نيجي من الظهر الفستان، وبندخل في اي غرزة كده، وليكن ديت مثلا، دي اي غرزة، وهنبدأ نثبت الخيط بتاعنا. والكم هنعمله بغرزة النص عمود عادي جدا. هرتفع ب2 سلسلة، تمام، ودول بعتبرهم سلسلة ارتفاع، وفي نفس الغرزة بدخل بعمل غرزة نص عمود، ودي اول غرزة معانا، وبنبدأ نشتغل فوق كل غرزة غرزة اهو. الجزء ده بعمل غرزة، في حاجة حابة اوضحها لك، بتاخدي بالك من عدد الغرز اللي اشتغلتيها في الكم ده، هي عدد الغرز اللي هتشتغليها في الكم التاني، علشان يبقوا الاتنين نفس الحجم ونفس المقاس، ما يبقاش كم اكبر من كم. تمام. فبتعدي عدد الغرز اللي اشتغلتيها في الكمين علشان تاخدي بالك للمقاس بتاعك. انا هكمل لنهاية السطر كده بنفس الطريقة. طيب انا وصلت كده لنهاية السطر. تمام. بقفل بغرزة منزلقة، برتفع ب2 سلسلة. تمام. وببدأ اشتغل، بس حابة اوضح لك شكل الكم بتاعنا اهو. ملامح الكم بتاعتنا بدأت تبان بالشكل ده. كل ما هترتفعي بالاسطر كل ما الشكل اللي بتاعك هيبدأ يبان بالشكل ده. هستمر كده بنفس الطريقة فوق كل غرزة نص عمود غرزة نص عمود لحد ما بوصل لنهاية السطر، وبرتفع بالاسطر لحد ما بوصل لطول الكم اللي انا محتاجاه اهو. تمام. وفي نهاية السطر بتقفلي السطر بتاعك بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 2. طبعا انت بتحددي طول الكم على حسب ما انت محتاجاه قد ايه. طيب انا كده ارتفعت لطول الكم اللي انا محتاجاه. الخطوة اللي بعد كده هعمل ايه؟ بخيط رمش العين او خيط الشعر ده، تمام. هبدأ ان انا بثبت الخيط بتاعي وبإبرة مقاس اكبر من اللي انت كنت بتستخدميها، علشان خاطر خيط رمش العين بيحتاج ان احنا نشتغل بإبرة اكبر شوية. يعني انا كنت شغالة بإبرة 4، هشتغل بإبرة دلوقتي 4.5. بنثبت الخيط زي ما احنا بنثبته عادي جدا. تمام. وبعد كده هرتفع ب2 سلسلة. تمام. وببدأ اشتغل في كل غرزة اهو، بدخل في الغرزة وبعمل غرزة النص عمود بتاعي. تمام. واللي بعدها كمان نص عمود فوق كل غرزة كده بالشكل ده، غرزة نص عمود لحد ما بوصل لنهاية السطر. هكمل لنهاية السطر اهو. نفس الطريقة بنشتغلها برضو في اطراف الفستان، ونفسها كمان بنشتغلها على الاطراف من تحت وهنا عند الكولة. كلها واحد، بس علشان الفيديو ما يبقاش طويل عشان كده حبيت اوضحها لكم في الاكمام. تمام. هو بيدي شكل تحفة جدا لأي حاجة عندنا، بالذات لما تبقى فساتين كده بتاعت أطفال أو بيبي.
اهو بالشكل ده. حبيت اوضحها لكم لغايه نهايه السطر. حابه تعملي سطر تاني اوكي مفيش مشكله، مش حابه تمام. انا حابه ان اعملها سطر واحد بس، مش عايزه اعملها كذا سطر بحيث ان هي هتبقى شكلها شيك معانا. تمام اهو وصلت لنهايه السطر. بندخل في الاتنين سلسله وبنقفل كده بمنزلقه بالشكل ده. تمام. وبعمل غرزه سلسله وبقص الخيط بتاعي، وبتبدأي تخفي الخيط بتخفيه كده ما بين الغرز اهو. تمام اهو بتدخلي ما بين الغرزة كده وبتخفيه. تمام. طيب وهنا كده ثبت الفيونكة بتاعتي، وده شكل الأكمام وشكل الفستان من الأطراف. ادي الأكمام شكلها. تمام. والشكل النهائي للفستان بتاعنا بقى معانا بالشكل ده. وبكده بقى انتهيت من طريقة عمل الفستان بكل سهولة. ودلوقتي وصلنا مع بعض نهاية الفيديو. اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم الفستان بطريقة سهلة وبسيطة. لو عندك اي ملحوظة او استفسار تقدري تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي لينك موجود في الوصف اسفل الفيديو. متنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي اللينكات موجودة في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله.